أليكسا، أريد أشتغل. الساعة 1:08. أهلا بك، حيدوري نورتني، رح أسوي المطلوب مني وأتم رضاك عني. تكتر تبلش بالشغل وأي شيء تحتاج أنني يمك حبيبي. السلام عليكم، مرحبا أصدقائي. مثل ما شفتوا جبت شيء يساعدني، وأخيرا لقيت هذا الشيء اللي هو المساعد الصوتي. طبعا موجود من عند الأمازون وموجود من عند الجوجل. أنا بالنسبة لي جبت هذا الأمازون اللي اسمها ما أقدر أذكره، لأن بس أذكره راح تشتغل، راح تبدي تسمعني. طبعا أي شخص يحب يستخدم البيت الذكي راح يستخدم هذا المساعد الصوتي. إضافة إلى ذلك إن شاء الله اليوم جبت لكم بعض الأمور اللي من خلالها راح تقدر تسوي الأجهزة الكهربائية أو الإنارة إلى ذكية، ومن خلالها راح تقدر تتحكم بواسطة المساعد الصوتي. فهسه راح نبلش نشوفكم بعض الأوامر الصوتية. فمثل ما تشوفون، أليكسا طفي الشاشة. تمام. أليكسا طفي الكهرباء. تمام. أليكسا طفي الاستوديو. تمام. مثل ما شفتوا حاليا طفت الإنارة مال الاستوديو. أليكسا أريد أشتغل. الساعة 1:29. أليكسا اسكتي. أليكسا من هو رئيس الولايات المتحدة الأمريكية؟ رئيس الولايات المتحدة هو جو بايدن. أليكسا شنو حال الطقس اليوم ببغداد؟ درجة الحرارة حاليا في بغداد العراق 29 درجة مئوية مع هواء. توقع اليوم الدنيا مشمسة أغلب الوقت، ودرجة الحرارة العظمى 35 درجة والصغرى 20 درجة. طبعا اي شيء راح تسالها راح تجاوبك. طبعا هذا المساعد الصوتي هو الجيل الرابع اللي هو ايكو دوت من شركه امازون. هذا المساعد الصوتي باشكال وباحجام. انا بالنسبه لي اخترت هذا الحجم اللي هو يناسبني، ما احتاج به شاشه، بس بنفس الوقت احتاج به تايمر حتى اشوف دائما المؤقت واشوف الساعه. باستخداماته هوايه، مثل ما شفتوا تقدر تسوي البيت ذكي. اضافه الى ذلك تقدر تساله وهو يجاوبك. اليكسا تعرفين صوتي؟ يتحدث هايدر. هذا حساب هايدر. طبعا كلش ذكيه. اليكسا احكي لي نكته. أسأل ابنه، اذكر لي 3 حيوانات تعطينا الحليب. ألبي 3 بقرات. هي بايخه بس المهم حكيت نكته. طبعا مثل ما شفتوا اصدقائي الموضوع كلش بسيط. راح اجي اشرح وياكم حاليا. طبعا هاي العلبه مال اليكسا ما يجي وياها شيء، مجرد يجي المساعد الصوتي ويجي وياها الشاحن مالته او الكيبل اللي يربط بالكهرباء. اذا حبيت تسوي مثلا عندك شاشه مو سمارت تسويها سمارت، راح تقدر تستخدم من هذا البلاك البرودو اللي انا شارح عليه سابقا. مجرد انه تشوف هذا البلاك انه يدعم الامازون ويدعم الجوجل اسيستنت. بهالطريقه هاي راح تقدر تستخدم هذا المساعد الصوتي عن طريق برنامج تويا او برنامج سمارت لايف. راح تقدر تستخدم هذا البلاك الكهربائي. اضافه الى ذلك عندكم هذا البلاك الكهربائي ايضا. طبعا انا اشتريت مجموعه من البلاكات حتى الشغلات اللي مو سمارت راح تصير سمارت عندي. فمثل ما تشوفون حاليا هذا البلاك اللي امامكم تقدرون تستخدموه ويصير سمارت ان شاء الله. جميع روابط هاي المنتجات راح اتركها لكم بصندوق الوصف. فمثل ما تشوفون ايضا عندكم هذا البلاك الكهربائي. طبعا كل شيء له سعر. فمثل ما تشوفون عندكم هذا البلاك الكهربائي اللي امامكم حاليا. طبعا ذني كلهن سمارت، يعني اذا عندك مجمده غساله ثلاجه راح تربط عليها هذا البلاك، تعرفها على البرنامج، بعدها راح تقدر تربطها ويا المساعد الصوتي وتقدر تكون سمارت. اضافه الى ذلك عندكم هذا اللي تقدر من خلاله عندك اي واير، مثلا اي واير مال اناره مال تلفزيون، مجرد انه تقص الواير تقطع الحار والبارد تربطه من هنا وتربطه من هنا بعدين الحار والبارد. بهالطريقه راح يكون سمارت. فالموضوع كلش بسيط. طبعا ذني اني بالبدايه تشتريها من امازون بامريكا، بس الحمد لله شكرا لقيتها هنا موجوده عندنا بالعراق عن طريق الفيسبوك والتوصيل وصلتني للبيت، والاسعار تقريبا ارخص من امريكا. فان شاء الله راح اترك لكم كل الروابط مال هاي المنتجات بصندوق الوصف. وايضا هاي الامازون انا اشتريتها من اصدقائنا مكتب بويت موبايل. ان شاء الله راح اترك لكم الرابط مالتها وسعرها كله بصندوق الوصف. اذا حبيتوا تراسلوهم عن طريق الفيسبوك ان شاء الله راح اترك لكم الرابط مالتهم. خلينا نرجع نشوف اليكسا شلون تشتغل عندي بالاستوديو. اليكسا طفي الضوء الثلاثي. للإجابة على هذا السؤال اليكسا اسكتي.
حلو بيها تسكت، من تقولها سكتي تسكت بكل سهوله. طبعا اجمل ما بالموضوع انه تدعم اللغه العربيه، طبعا اللغه العربيه السعوديه فقط، بس هي قريبه على اللغه العربيه العراقيه نفس اللهجه تقريبا. فاقول لها شغلي شغل، طفي تطفي. اضافه إلى ذلك بها هواي امور ثانيه بالاعدادات مالتها مال التطبيق. اذا حبيت اسوي شرح مفصل عن تطبيق او عن المساعد الصوتي مال امازون ان شاء الله اسوي فيديو منفصل، بس انا اليوم بس حبيت اوضح لكم اذا حبيت تسوي بيت ذكي او سمارت شلون تسويه عن طريق المساعد الصوتي. اليكسا طفي الضوء الثلاثي. مثل ما تشوفون حاليا الضوء الثلاثي اللي وراي انطفى. اليكسا غير الاضاءه الى لون احمر. حاليا غيرت الاضاءه اللي فوقها الى لون احمر. اليكسا غير الاضاءه الى لون اصفر. حاليا غيرت الاضاءه اللي فوقها الى لون اصفر. اليكسا طفي الاستوديو. تمام. اليكسا طفي الشاشه. تمام. طبعا انا بالنسبه لي الشاشه مو سمارت، فاستخدمت من هذا البلك الذكي، صارت عندي سمارت واقدر استخدم هذا البلك على اي جهاز ذكي، مجمده، غساله، ثلاجه، تلفزيون. طبعا هذا اللي جايبه اني 10 امبير، اكو 18 امبير، اكو انواع هوايه، اكو حتى تقدر تخليه عسب ل 30 امبير، فكل شيء راح يكون عندك ذكي بالبيت. طبعا اذا جينا على هذا المساعد الصوتي مثل ما تشوفون، مجرد انه تضغط على هذا الزر اللي بالاعلى هنا راح يكون كتم ميوت، راح يسد المايك حتى تقدر تحكي براحتك وتقول اليكسا براحتك، وبهالطريقه ما راح تسمعك. طبعا تقدر تستخدم اليكسا ايضا عن طريق التطبيق اللي بالهاتف، يعني عن طريق التطبيق اللي بالهاتف اذا انت تطالع بالدوام او برا تفتح تطبيق اليكسا وتحكي ويا اليكسا تقول لها طفي الشاشه، شغل الاستوديو، شغل المجمده. موضوع كلش مفيد بصراحه. هسه مثل ما تشوفون حاليا راح اشغل المايك. اليكسا سوي لي منبه بعد ساعه. الموقت الأول ساعة الحين بيبدأ. مثل ما تشوفون امامكم. اليكسا الغي المؤقت. تراني لغيت موقت ساعة. اليكسا شغل الشاشه. تمام. حاليا شغل الشاشه. اليكسا شغل الضوء الثلاثي. تمام. اليكسا شغل الاستوديو. تمام. حاليا شغلتني كل الاناره اللي بالاستوديو. اليكسا شغل الاضاءه الخلفيه. تمام. لقيت الاضاءه الخلفيه اللي بالزاويه الى لون احمر. اليكسا غير الضوء الثلاثي الى احمر. تمام. حاليا غيرت الضوء الثلاثي اللي وراي الى احمر. طبعا مثل ما شفت اصدقائي انا حبيت اشرح شرح بسيط حتى لا يكون الفيديو طويل عليكم. اذا حبيت اشرح شرح مفصل يعني طريقه ربط اليكسا بالتطبيق، طريقه ربط البلك الذكي، شلون تربطه بالاجهزه الكهربائيه وبالتطبيقات ايضا، اقدر اشرح هذا الموضوع بس راح يكون الفيديو طويل عليكم. اذا حبيتوا هذا الشيء اكتبوا لي بالتعليقات وان شاء الله اسوي لكم فيديو منفصل واشرح لكم هذا الشيء بشكل كامل. اتمنى انه استفادتوا من هذا الفيديو وان شاء الله الفيديو ما كان طويل عليكم. نلتقي في الفيديو القادم ان شاء الله. تحياتي لكم وفي امان الله. اليكسا باي باي. تمام.